صاروا يقولوا شو جايبين رقاصه هي اكثر عم ترقص. ومهضومين كثير صحيح. ايه اختي كثير بتتحمس. مبسوطتني. ايه دعمتني كثير بالعرس اختي، وقومت العالم. ايه ليكي كلهم تحمسوا. طيب كلهم قاموا. صراحة ما كنت متوقعة surprise بهيك وقت، بس انه قلت انا زويل معقولة تعمل لي شيء، بس مش انه رقصة و costume وهالقد حماس. ولعت الجمهور وولعت العالم كله. وهون على الكيك كمان عملنا مثل زفة هواي. كمان جيتار؟ لا بس بحب كمان. بيعرف يدق جيتار او عم بيعمل حاله؟ لا عم بيعمل حاله، بس بحب الموسيقى. هون على الكيك ايه عملنا زفة هواي. حملونا اخبار لنعمل شيء.